السلام عليكم متتبعي قناه مطبخ احلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم غنقدم معكم واحد الكيكه بارده. كيف ما كنعرفوا في الصيف كنبغيو في العشيه هكا شي حاجه بارده. غنصاوب واحد الكيكه سهله ماهله بمكونات بسيطه كاينه في كل دار، واي سيده ممكن توجد هذه الكيكه. يلا على بركه الله نبداو. بسم الله. اول حاجه غنحتاجوها 2 بيضات، يعني اقتصاديه، 2 بيضات، نص كاس ديال سكر خشن اولا السنيده، ونص كاس ديال الزيت. هذا راه بحال الكاس ديال العنبه، راه كيهز نفس العبار. وعندي هنا تقريبا كاس وربع ديال الدقيق، واحد ساشي ديال الكاكاو، فاني، وحده ديال بيكين باودر. اول حاجه غنديروها غنحاولوا نطلعوا هذا البيض مع قبيصه ديال الملحه، هما الاولين. من بعد ما طلعنا البيض شويه كيف ما كتشوفوا، نسيت ما قلتش لكم غنحتاجوا واحد الطانون ديال الفاني، غنزيدوا عليه السكر الخشن ولا السنيده حنا كنطربوا، وغنزيدوا ساشي ديال الفاني. وكيف ما هو معروف ديما ملي نكونوا كنطلعوا البيض نطربوا في نفس الاتجاه. من بعد ما طلعنا عاوتاني البيض وداك السنيده اللي نسينا، غنستغنى على هذا الطراب الصغير لانه هو اللي كيعاوني نطلع البيض دغيا. وغادي ندير الطراب الكبير، غادي نضيف نص كاس ديال الزيت. كيف ما شفتوا البيض شوفوا كي طالع، حتى هاد العمليه كتساعد باش تجي الكيكه زوينه. وانا كنضيف الزيت وانا كنطرب بنفس الاتجاه. دغيا تجانسو. غادي نزيد عليهم الياغورت. انا هنا درت ديال الفاني، نتوما ممكن ديروا النكهه اللي بغيتو. صافي. وغادي نبداو نزيدو الدقيق شويه بشويه. انا درت هنا كاس وربع، غنشوفوا واش غادي تكفاني الكميه ولا نقصو ولا نزيد. نزيد معاه ساشي ديال الكاكاو، ممكن تعوضوه بمعلقه ديال الكاكاو بودره. وغادي نضيف الخماره. انا هنا درت غير مول صغير، داكشي باش صغرت الكميه. نتوما الا بغيتو ديروا مول شويه كبير، دابا نوريكم القياس ديال المول اللي درت. ضاعفوا الكميه، ديروا مثلا 3 د البيضات، وكاس قل ربع ديال الزيت، وكاس قل ربع ديال السكر، خماره هذه راه الحجم الكبير راه كافي. صافي. الدقيق بركه، تقريبا كاس اللي استعملت ديال الدقيق. استغناو على داك الربع، استغناو عليه باش تجينا الكيكه خفيفه، ما نكثروش ليها الدقيق تجي قاصحه ونقصه. صافي راه الخليط جاهز. هذا هو المول اللي غنستعمل، الحجم الصغير.
كنكونوا ديجا داهنينو بالزيت ولا بالزبده ورشينو بالدقيق، ولا ممكن ديروا عليه ورق الزبده، والفران يكون ديجا مشعلين عليه باش يسخن صافي. ونطيبوا على نار مهيله حيت الخليط قليل، تقريبا واحد نص ساعه راه غتكون طيب. صافي ونطلقوا ملي طيب. انا عندما البنات كتكون الكيكه دفات شويه راه طابت تكون دفات، غندير نصابوا ليها السيرو. بما ان الكيكه راه سخونه غنديروا ليها السيرو بارد. غنحتاجوا نص كاس ديال الماء وغنديروا فيه معلقه ديال قهوه سريعه الذوبان. صافي وغنحاولوا نسقيوها بهذا الشكل هذا، نجربوا ليها كاع هاد السيرو اللي صاوبنا باش تجينا رطبه وخفيفه، وما تكثروش بزاف تتعجل لكم، يعني ديروا قيسوا صافي نستمروا بهادشي. دابا البنات نصاوبوا لا كريم اللي غنديروا من فوق الكيكه راه سقيتها وخليتها تشرب مزيان. شنو غنحتاجوا سطور الحليب، السكر على حسب الذوق. هنا درت نص كاس، وعندي جوج معالق ونص ديال النشا، عندي واحد دانون، وعندي فلون فاني، عندي بسكوي على حسب الرغبه. انا درت هنا جوج، واحد بالكاكاو وواحد العادي. غادي ندوزو البنات نخلطوا الكريمه ديالنا، نضيفوا عليها السكر، وغنضيفوا النشا، غادي نضيفوا الفلون اللي هنا استعملت ديال فاني، صافي غنخلطوا كلشي مزيان. بالنسبه للبسكوي ودانون تطيب لينا الكريمه تتعقد صافي، وغنديروها على نار مهيله مع التحريك المستمر تنشوفوها بدات تعقد، ونبقاو نحركوا فيها مزيان صافي تتعقد ونرتاحوا معها. بنات حنا درنا الكريمه فوق النار مهيله مع التخلاط كيف ما كتشوفوا، ما تبداوش من التخلاط باش ما تحرقش لكم، ونبقاو نخلطوا فيها حتى تبدا تعقد. كيف ما كتشوفوا هنا البنات راه الخليط ثقل صافي، نطفيو عليه ونخليه واحد شويه يدفى وعاد نضيفوا عليه مكونات اخرى. من بعد ما عقدت لينا الكريمه غنضيفوا عليها واحد الياغورت، نخلطوه مزيان مع الكريمه باش يتجانس. دابا غندوزو نضيفو هاد البسكوي، نخلطوه بهذا الشكل هذا. وهي سخونه من طبيعه الحال نخويوها فوق الكيكه قبل ما تبرد معانا.
نحاولوا نقادو ليها وجهها. نوزعوا داك البسكوي على الكيكه كامله، ان هاد الجهه هادي فيها بزاف. صافي وغنديروها في الثلاجه تتبرد لينا واحد ساعتين ولا 3 سوايع، وديك الساعه ندوزو للتقديم ديالها. وهذه هي البنات الكيكه البارده اللي قلت لكم. من بعد ما جبدت لينا لا كريم حيدتها من المول ودرت عليها قطع ديال الشوكولا وسيجار، كيبقى تزين على حسب الرغبه كيف ما كتشوفوا. ها كيف كتجي زوينه وبارده وبنينه في المذاق. هذا هو المهم، هو المذاق. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر. راه سهله ماهله، ما فيهاش شي مكونات زعما اللي غتشد الوقت ولا مكلفه، راه سهله. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر، ويكون الفيديو نال اعجابكم والطريقه تكون مبسطه. وشكرا على المشاهده، واللي كان غادي يشوف قناتي اول مره يدخل يشترك مرحبا به والف مرحبا. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. ما تنساوش لي كومونتير وما تنساوش لايك من طبيعه الحال باش تدعموني بهم وتشجعوني بهم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. السلام عليكم.